نسلة. مرحبا. مرحبا، معك النسلة. تعالوا نشوف الطريقة. رح نحط كاسة حليب مجفف، كاسة سكر، كاسة سكر يا حلوين، كاسة ماي مغلية. ماما تحط الكاسة عشان ما أحرق إيدي. ترى بنشغلها لحتى تتجانس. صار جاهز. أوه. نحطه بالبراد شوي حتى يجمد. هاي كمان. ماريا من ايدك. إذا عجبتنا طريقتي اعملي like.